اش نديرو الا عندنا جوج semelles isolées في ال plan ولكن المسافة بيناتهم غير 1 متر؟ واش غنديرو جوج semelles ولا شنو؟ المهم، في هذه الحالة عندنا واحد ال risque بعدا انه الارض ما غادي توزعش مزيان la contrainte الا كانوا عندنا جوج semelles isolées وحده حدا الاخرى. اذا الحل هو اللي كنسميو واحد ال semelle combinée ولا semelle صباط. هادي واحد السميله وحده كيكونوا فوقها جوج تاع البوطوات، يعني سميله كتجمعهم بجوج. هادي كتكون فيها واحد التوزيع ديال la charge حسن، وكتخلي ال centre de gravité ديال ال semelle يجي مع ال centre gravité ديال la charge، وهادي واحد الحاجة مهمة بزاف لينا. donc منين كنقادو ال plan في ال bureau d'études وكنلقاو انه المسافة بين واحد جوج بوطوات قليله، وانه هادوك السميلات اللي تحتهم projection ديالهم يقدروا يتشوفوشاو بيناتهم، يعني في ال plan غادي تلقاو وحده مرسومه فوق الاخرى، فببساطه شنو كنديرو؟ كنديرو واحد ال semelle combinée احسن. ما تنساش دير like و subscribe و partager مع صحابك.